مرحبا بكم في قناتكم ستاد بدارجة، القناة اللي كديكم مباشرة لقلب أوراش الملاعب الكبار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناتكم ستاد بدارجة، القناة اللي كتقربكم من الأوراش الرياضية في بلادنا وتتنقي لكم الأخبار من قلب الحدث بلغة مفهومة وبأسلوب ديالنا حنا. إلا كنتي أول مرة كتشوف القناة ما تنساش دير abonner وتفعل الجرس، حيت معانا غادي تشوف الجديد قبل من أي حد وبمصداقية واحترافية. في هذه الحلقة غادي نديوكم الملعب البريد في مدينة الرباط فين كيتواصلوا الأشغال، وخاصة في المرحلة ديال تركيب القطع الفولاذية الضخمة اللي غادي تكون هي السقف الجديد للملعب. خدمة دقيقة ومحينة كتستعمل فيها رافعات كبار وتقنيين محترفين كيركبوا كل قطعة بالحبل وكيحطوها في بلاصتها بالسنتيمتر، حيت السلامة والجودة فوق كل شيء. المسؤولين خدامين بثبات وما كيخليوش حتى حاجة للصدفة، وهذا الشيء بطبيعة الحال غادي ياخذ وقت، لكن الهدف هو يخرج المشروع في المستوى اللي كيليق بمدينة الرباط والجمهور المغربي. وكانت هذه لمحة سريعة من قلب الورش، مازال غادي نرجعوا لكم بجديد في الحلقات الجاية، وما تنساوش تخليوا لنا رأيكم في التعاليق، شنو رأيكم في هذه الأشغال؟ واش كتشوفوها غادي تعطي ملعب بمواصفات عالمية؟ وما تنساوش تشتركوا في القناة ستاد وتبقاو معنا، حيت القادم أحسن وأروع إن شاء الله. نشوفوكم في فيديو جديد وديما مغرب. بسلامة.